سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأخوة الفضلاء، هذا هو الدرس الثاني لهذه المحاضرة، والتي عنوان الإخوة لها بعنوان حماية فكر المسلم. الحماية الفكرية أيها الإخوة هي منة من الله على عباده، وقد أشرنا في الدرس الماضي إلى هذه المنة والأساليب التي اتخذها القرآن لتكريم الإنسان حتى لا يظلم، فإن أكرم ما في هذا الإنسان روحه وعقله، وأما جسده وما يتعلق بأمور المادية من الطعام والشراب وغير ذلك فتشترك معه مخلوقات كثيرة، لكن يتميز الأمور المادية الإنسان بأنها مرتبطة بأموره الروحية والفكرية، أي أنها زاد له يستعين بها على إصلاح أموره الدنيوية والأخروية، بعكس الحيوان فإنه يتمتع بها لأجل الدنيا، لأجل حياته في الدنيا فقط، وهذا معنى تكريم الإنسان. وأشرنا إلى أن هذا التكريم وهذه الرحمة الربانية تمثلت في ثلاثة طرق، وهي الأصول الصحيحة في مجموعها، هذه الطرق الثلاثة في مجموعها هي أسس الحماية الفكرية للإنسان. الطريق الأول هو أن الله خلق في فطرته الحق، وخلق في فطرته الطريقة السوية، لأن الحماية الفكرية لا تتحقق إلا على فطرة سوية. الفطرة الشاذة هي ضد الحماية، فإن الفطرة الشاذة تنحرف انحرافات شتى، والذي يريد أن يتأمل واقع البشرية يجد أمثلة كثيرة لهذا، سواء عند المسلمين أو عند غيرهم. فالفطرة السوية هي القاعدة الأساسية لحماية الإنسان. إذا شد الإنسان عن الفطرة فإنك لا تستطيع أن تضمن له الحماية، فإن شد عن الفطرة إلى الأهواء الشبهات، أو شد عن الفطرة إلى الشهوات، فإنه لا يمكن أن يحمي نفسه. وكذلك المجتمع لا بد أن يكون على بينة من أمره على شريعة الله، لأن الشريعة الإسلامية هي التي تحميه من الشبهات والشهوات. الشريعة الإسلامية بنصوصها التفصيلية في مجال العقائد والأحكام والأخلاق هي مؤسسة لحماية الفطرة، لحماية الإنسان. فالحق في الأرض كما أسلفنا الطرق الموصلة له الفطرة السوية، وهي مخلوقة في الإنسان كما بينا، أن نشير إشارات 5 دقائق أو أقل أو 10 دقائق أو أقل من 10 دقائق لجملة ما ورد من المحاضرة السابقة إجمالا. والدليل على الطريق الأول كما ذكرنا من القرآن قول الله تعالى: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى، فهم شهدوا على أنفسهم أن مرجعيتهم في العبودية في الحق في الهدى هو الله، ودائما من كان مرجعيته الصحيحة إلى منهج الله فهذا هو أسس الحماية الفكرية، أساس. ثم أيضا وصف هذا الدين بأنه فطرة الله التي خلق الناس عليها. ذكرنا لكم الدليل الثالث قول النبي عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على الفطرة، يعني يولد على فطرة سوية، ولا بد من المحافظة على هذه الفطرة ولا بد من حمايتها. وأيضا ورد في الحديث: خلقت عبادي حنفاء فاجتالتهم الشياطين. متى افتقدوا الحماية؟
لما انساقوا وتبعوا الشياطين، شياطين الشبهات، شياطين الشهوات. هذا هو الأصل الأول الذي عني به القرآن في حماية الإنسان. وذكرنا لكم ربطنا هذا بصفة من أعظم صفات الله وهي الرحمن. هذا من رحمة الله، من عظيم رحمة الله بعباده، من عظيم رحمة الله بعباده. الناس إذا أكلوا طعموا شربوا ولبسوا كثرهم الله، هذا من نعم الله، شعروا بالنعيم. هذا أعظم من هذا كله. أن يكون لك منهج يحميك أعظم من هذا النعيم الباقي. الطريق الثاني اللي أشرنا إليه هو الأدلة الكونية، كما قال الرجل على الفطرة الأعرابي: سماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج، فلا يدل ذلك على السميع العليم. البعرة تدل على البعيد، والآثر يدل على المسير. ولهذا أهل المساجد خير أهل الأرض أهل الإسلام، لأنهم مع هذا المنهج، سواء كان منهم الظالم بنفسه أو المقتصد أو السابق بالخيرات. فإن من كان ينحاز لهذا المنهج فإنه سيحصل الخيرات حتى وإن أصابه ظلم في نفسه. وخير أهل الإسلام أهل المساجد الذين يعبدون الله، وخير أهل المساجد الذين يتفقهون في دين الله. شوفوا من الحكمة القرآنية، الآن أكثر ما تسمعون في المساجد القرآن الجارية، انتصار المفصل، أليس كذلك؟ أكثر ما يقرأه الناس وهو السنة. انتصار المفصل هذا عبارة عن استعراض لأدلة الكون لك كل يوم في أحسن عبارة. القرآن معجز بعبارته، في أحسن بيان وفي أحسن مكان، وأنت تقوم لله قانتا وعلى أحسن حال من الطهارة والاستعداد. أن تعرض عليك الكتاب المفتوح دائما كل يوم. ما الذي في انتصار المفصل؟ ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا لكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. هذا عرض مستمر. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى، عرض مستمر. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى ونفس وما سواها، جزء من الكون المخلوق، عرض مستمر. هكذا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. هذا عرض مستمر لك. لماذا؟ حتى تبقى هذه الصورة الذهنية عندك، والمفروض التدبر حاضرة في ذهنك، لأن هذا هو الدليل الثاني من أدلة الحق في الأرض. الدليل الأول الفطرة، الدليل الثاني الأدلة الكونية، تجديد الإيمان. ولاحظوا أن هذا من رحمة الله، كل إنسان يعان عليه. الأول مخلوق في نفسه، هل تعبتم فيها؟ ألا حد يتعب في هذا؟ ما تعب. الله خلق في فطرة المسلم وغير المسلم هذا الأمر. الأمر الثاني الكتاب المفتوح الذي تشاهدونه، يشاهده الغبي والذكي والرجل والمكلف المميز، المرأة، عجوز البادية، كل من وقع عليه التكليف يشاهد الكون المفتوح، لا يحتاج يتكلم، أمر واضح جدا. فهذا أيضا من عظيم رحمة الله وهو الرحمن. الأمر الثالث من الحماية الفكرية بلوغ الحق للناس والعلم، وهو الدليل النقلي. الدليل النقلي المقصود به الكتاب والسنة. فلاحظ الطريق الأول مخلوق فطري، والثاني دليل عقلي أمامه يعرف، والثالث الدليل النقلي وهو التفصيل في القرآن والسنة لبيان الحق. هذه ثلاثة طرق. ومن رحمة الله بعباده أن الطريق الأخير هو الذي تقوم به الحجة.
سبحانه لا إله إلا الله. الطريق الثالث هو اللي تقوم بالحج، مع أن الطريقين السابقين طريقان مؤثران وقويان، لكن هكذا رحمة الله بعباده سبحانه لا إله إلا الله. وما كنا معذبين حتى نبعث رسول. سبحان الله أعظم رحمته، يعني خلق الفطرة في نفوس العباد ووضع ما يتعلق بالكون وحاجاته، حتى حاجاتك أنت مرتبطة بالكون، تصحى وتقوم وليل ونهار وترى كل شيء آيات بينة. ومع ذلك من رحمته لم يجعل الطريق الأول سببا ولا الثاني سببا للعقاب، وإنما جعل الحجة والسبب الأول للعباد في الثواب والعقاب بلوغ الحق إليهم، وهو الكتاب والسنة. هذه الثلاثة الطرق تظهر فيها رحمة الله سبحانه وتعالى لعباده. طبعا ذكرنا تفصيلا حول ذلك، وأنه من أراد الحماية الفكرية فليلزم هذا الطريق، وليس ثم إلا هذا الطريق. يعني البشرية لا تراهن على أي طريق آخر، ما يمكن، يستحيل أن تحفظ عقائد الناس، يستحيل أن تحفظ أنفسهم، يستحيل أن تحفظ أعراضهم، يستحيل أن تحفظ عقولهم، يستحيل أن تحفظ قدراتهم المالية وغيرها بدون هذا المنهج. إذا قال أحد ما الدليل؟ أليس هذا المبالغة؟ ما تصنع عبودة العالم، ما تصنع مذاهبها، ما يصنع أفكار المفكرين وأفكار الحكماء إلى آخره. أين هؤلاء؟ فنقول هذه اللوحة للعالم مشهودة مكشوفة الآن. العالم الآن أكثر حروب فلولا وأكثر جرائم في عالم الأنفس وفي الأعراض والإباحية والظلم، انتهاك العدل، كثرة الحروب وعولمة الحروب والطغيان. هذه صورة مكشوفة للعالم، والأيام هذه ما أحد يعجز عن رؤيتها. لماذا؟ لأن القنوات توصلها في كل مكان، حتى توصلها للأعراب في بادية. مكشوف العالم الآن، مكشوف، وبئس ما كشف منه. تبغى تقرأ عالم الضلالات، عالم الخرافات، عالم الانحراف، عالم الإباحية، عالم حتى استعملوا العلوم المادية. العلوم المادية المفروض أن تكون محايدة، أليس كذلك؟ محايدة، سواء في عالم الفيزياء والكيمياء وبقية العلوم والأدب والصحافة. المفروض أن تكون العلوم هذه محايدة وتنقل للناس ما ينفعهم. فاستعمل كثير من الأدباء، ما نقول كلهم، كثير من الأدباء وكثير من في عالم القنوات والصحافة وسائل الإعلام استعملوا هذه القدرات المتقدمة لإفساد البشرية والمفكرون. ولا نقول كلهم أيضا، أن نستعمل أسلوب القرآن غير من أهل الكتاب على التبعيض ومن الناس. لكن هل تعلمون أن المذاهب التي انتجتها البشرية لإهلاك البشرية خرجت من المفكرين وحكماء؟ فأين الحماية الفكرية؟ ما الذي أنشأ الشيوعية ثم ذهبت ضاعت سقطت؟ لكن متى بعد أن أنهكت شعوبا وأمما؟ من الذي أنشأ الإباحية في العالم؟ من الذي أنشأ العلمانية؟ من الذي أنشأ الوجودية؟ من الذي أنشأ عالم الفن الذي ترونه هؤلاء؟ الذي ما تركوا في المرأة شيئا إلا خلعوها منه. هذا علماء فن، علماء أدب، فاستعملوا ما أعطاهم الله من القوة المادية في انحراف البشرية ورفع الحماية عنها. يعني لو تركوا الناس على فطرهم لكان خيرا لهم، لكن لاحظ واجتالتهم الشياطين، والشياطين من الإنس والجن هم اللي يشتغل على مستوى العالم من الإنس. صحيح، أنت ما تتهم الجن مساكين. الجن ما هم اللي أنشأوا المذاهب والمفسدة في العالم، ولا أنشأوا القنبلة الذرية في العالم، ولا عولموا الحروب في العالم. الحقيقة شياطين الإنس، شياطين الإنس. والمقصود أن من أراد الحماية الفكرية فليعرف طريقها، هذا لا مساومة عليه.
من العجائب أن العلمانيين في الغرب لما بدأوا يفتحون للناس الإباحية وإطلاق الحريات قالوا نفتح الحريات وننظمها. طيب، هم يظنون أنها تتنظم مثل ما تنظم المرور أو تنظمها كما تنظم الطرق الزراعية والصناعية. لا، الحريات المطلقة هذه لا تنظيم لها، لأنها عبارة عن غرائز منفردة لعالم الجنس والشهوات والمال والصحافة والإعلام والأفلام الإباحية. هذا على مستوى شهوات الناس، وعلى مستوى الملأ من طواغيت العالم ما لها حد كيف تضبطها. عولمة حروب، انتهاك، ظلم، طغيان، ممكن يهلك نصف العالم. يعني هتلر تلك الأيام كان يساوم على العالم، ممكن يحرق العالم كله، ما عنده مشكلة. الشيوعية ممكن تحرق العالم كله. فلاحظ أنه لا أمن للبشرية، لا في عقائدها ولا في مناهجها ولا في أخلاقها ولا في قدراتها المادية ولا في مكتسباتها، إلا من طريق واحد: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ضع مع هذه الآية قول الله تعالى: لا تبديل لكلمات الله. ما في تبديل، ما حد يقدر يبدل المنهج، يستحيل. يعني أنت تريد تأخذ الأمن في هذه الجوانب وتقول لا يا رب ليس هذا شرطا، الشرط اللي اشترطته هذا لا، إن عندنا وسائل أخرى. الله عز وجل يقول: لا تبديل، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. لا تبديل لكلماته، ما يمكن. أنت في النهاية ستجرب وستذهب مع الهالكين. إذا جيت ترجع ولا تحين راس، إذا جيت تندم لا ينفع الندم. فليس ثم إلا طريق واحد. بينا لكم أصول هذه الطرق في الكتاب والسنة الحماية الفكرية، والآن نتحدث لكم عن الأصول الشرعية العملية التطبيقية التي جعلتها الشريعة الإسلامية لهذه الحماية. الأصل الأول هو التعبد الصحيح. وليش قلنا الصحيح؟ طبعا نتكلم حسب الوقت عن 3 أو 4. أولا التعبد الصحيح، أولا عفوا المرجعية الصحيح، بعدين التعبد الصحيح، بعدين الأخلاق الإسلامية، وثالثا الخبرات والعبرة. خبرة والعبرة، ونتكلم عنها إجمالا ونعود إليها تفصيلا. أما الأول فدعنا ما سبق يأتي به المرجعية، أن غير مرجعية الشريعة الإسلامية غير مرجعية الطريقة التي يعرف به الحق ويعمل به فلا سلام. هذا حكم الله. إذا أرادت البشرية تجدد، هي الآن البشرية فعلا تجدد. ما تركت مذهب إلا جربته، ولا فكر إلا جربته، ولا قوانين إلا جربته، جربت كل شيء. والآن هذا النتاج موجود في العالم، حقيقة نتاج موسم، نتاج يلعب بالإنسان، يحرق مكونات الإنسان، يأخذ الإنسان إلى غير الطريق الصحيح. فالمرجعية الأولى هي الأصل، ونقصد بها مرجعية التحاكم إلى الكتاب والسنة. هذه المرجعية، هذا أساس السلام الفكري والحماية الفكرية. الأمر الثاني التعبد الصحيح، سنذكره إجمالا ونعيد إليه بعض التفصيل. التعبد الصحيح يكون الإنسان يرغب إلى الله، يحب الله، يرجع إلى الله، يتعبد لله تعبدا صحيحا، يتقرب إلى الله، يخاف الله، يرجو الله، حتى إذا أمره الله أطاع، وإذا نهاه انتهى. ولك هذا فكر يضرك ينتهي، هذا انحراف ينتهي، هذه مذاهب فاسدة يتركها، هذه ضلالات يتركها. كيف يتركها والعبادة ضعيفة؟ تتلقفه الشهوات، فلا بد من التعبد الصحيح. الثالث الأخلاق. الأخلاق الصحيحة تكون عنده الوسطية الصحيحة. يعني ما يمكن يكون الإنسان في شطط، في غلو، في جنوح، في عجل، هذا على خطر، ممكن أي أحد يأثر فيه.
إنسان يعتبر نفسه يعني يشوف العلماء، يشوف طلبة العلم، يشوف يعني اللي يعظهم بالحق بالكتاب والسنة، تفلت عقليا، يعني يضع نفسه في غير مكانه، عنده غلو وطبيعة أخلاقية، عنده شطط، عنده تشدد. هذا خطأ، ما يمكن تضمن السلام الفكري. لابد تكون أنت تواضع مؤدب مع من هو أكبر منك، لابد يكون عندك وسطية، لابد يكون عندك يعني توازن في شخصيتك حتى تمشي بطريقة منظمة صحيحة. والأمر الثالث الخبرة والعبرة. الخبرة والعبرة لا يكون العبرة من الأمم كيف ظلت، عبرة من الطوائف التي نشأت في الإسلام أيضا كيف ظلت. لابد تسأل تتعلم ليش هؤلاء وهؤلاء يفكرون عقلاء، عندك المعتزلة، عندك الخوارج، يعني مذاهب كثيرة ذهبوا ذات اليمين وذات الشمال. ليش؟ جماعة عندهم عقل، فيهم عقول، يفكرون. لماذا؟ لأنهم تركوا المكونات الصحيحة للشخصية الإسلامية الصحيحة. لابد يكون لك مرجعية، لابد يكون لك تعبد صحيح، وتخشى الله، تستقيم كما أمرت، لا تدخل عقلك في أمور معقولة مفهومة، لكن في أمور تعبدية لابد تتعبد بها. الأمر الثاني لابد تكون شخصيتك سوية، وهذا ما يكون بالأخلاق المتوازنة. الأمر الثالث لابد يكون عندك عبرة حتى ما تجرب مثل ما جرب غيرك وتسلك نفس الطريقة التي سلكه غيرك وسلك ناسك. لابد يكون عندك خبرة ويكون عندك عبرة. أما الأمر الأول وهو أساس في الحماية الفكرية مرجعية الشريعة، لأن الله هو الذي يحدد على الحق، ما هو الحق، ما هو الباطل، ما هو الإسلام، ما هو الجاهلية، ما هو الكفر، ما هو الشرك، ما هو الحلال، ما هو الحرام، ما هو الصراط المستقيم. والنبي عليه الصلاة والسلام تطبيق عملي لكتاب الله والسنة المطهرة. اللي ما يرغب التطبيق العملي هذا لا يسأل عن نفسه في أي وقت هلك. بمجرد ما ترغب التطبيق العملي وتشك فيه أنت دخلت في طريق مسدود، لا تسأل عن نفسك، أنت غامرت نفسك. وأضرب لكم نموذجين. النموذج الأول نموذج المنافقين. يعني العلمانيين ليش يتوهون في المذاهب والمناهج؟ ليش؟ لأنه يقول أنا عندي عقل وأنا يعني أستطيع أفهم الطريق. أي والله لماذا أرسل لك رسولا وجعله خاتم الرسل عليه الصلاة والسلام، جعله معصوما. وحتى هذا الرسول ما أراد بقدرته الخاصة. الناس مشكلة في العالم الآن كل واحد فرحان بقدراته الخاصة، هذا عبقري وهذا مفكر وهذا يقول لك أنا رأيي الحر وهذا يقول قدراتي وهذا يقول. النبي عليه الصلاة والسلام يملك من الطاقة البشرية لا يملكها الناس العاديين، وهذا معروف، لا من حيث قدراته الجسدية ولا العقلية ولا الأخلاقية. قبل أن يبعث كانت قريش ترجع له في أهم الأمور، كان الإنسان موصوف بالأمين. يعني ماذا تساوي القدرات الآن مع هذه القدرات القديمة؟ ومع ذلك لو لم يعلمه ربه هل درى عن شيء؟ ألم يكن في وسط الجاهلية والله عز وجل يقول ووضعنا عنك وزرك؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم رأى الناس وما هم فيه من الكفر والشرك والضلالات والانحرافات والقتل والبغي والظلم. النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يغير هذا الواقع لكن لا يعرف، وهذا معنى وزرك. يعني كثرت عليه الهموم، عرف العالم هذا كيف العالم المنحرف، النبي ما يستطيع يصنع معه شيء، فلذلك من الله عز وجل عليه قال علمناك وربيناك وارسلنا لك رسولا يتولاك وهو جبريل عليه السلام. جبريل عليه السلام كان رب النبي صلى الله عليه وسلم، والله عز وجل يعلم جبريل وجبريل رب النبي عليه الصلاه والسلام وعليهم السلام. فهذا يملك القدرات الفائقه، لكن ما يمكن يصل للحق بذاته. فلا ياتينا الناس الان متفقون متفلسفون يقول لك يعني النصوص والتعليم التقليدي وقال الله وقال رسوله، ما عندكم شيء ثاني؟ يقولوا ما عندنا والله، ما عندنا الا قال الله وقال رسوله. تبين من الله كما قال الله عز وجل ومن يعش عن ذكر الرحمن يقيض له الشيطان فهو له قريب. لكن الله قال للنبي ألم نشرح لك صدرك. هذا على وجه
عنده أدوات التصوير، ما عنده علم بالشرائع، ما عنده علم بالحقائق، ما عنده علم بالوحي، ماذا يصنع؟ فظل يتأمل لعل الله ينزل شيئا، فأوحى الله إليه، أنزل له القرآن ولم يكن يعرفه، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. خلاص؟ فأنت ماذا تستملك هذا؟ أنت تعرف لماذا من أين الله يختار رسوله عليه الصلاة والسلام؟ من أين؟ يختارهم الله من أعلى درجات الناس قدرات، ومع ذلك ما يمكن يأتي بشيء إلا أن يعلمه الله. فأنت يعني عالم المفكرين وعالم العباقرة وعالم الآن أصحاب الرأي الحر والمتفقهين يتواطؤون، بس يعني يتأدبون، يعني يعرفون إيش مكانهم، ويعرفون كيف يتعلمون وكيف يستفيدون من الوحي إن كانوا يريدون الخير. فلاحظ الآن المرجعية هذه مرجعية أساس، لذلك حتى الرسول كان يعني يواجه بالتصريح والتلميح تارة، ولقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا، يعني المنهج هذا لا يتحرك عنه لا يمين ولا شمال، إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الموت ثم لا تجد لك علينا به نصيرا. عبس وتولى جاءه الأعمى وما أدراك لعله النبي يعني شاف سادات قريش وكان يمكنهم يعني ينصرون الدين، وخلى الأعمى مرحلة ثانية يعلموا بعدين فعاتبه الله. وحتى النبي لما نزل له المنهج كانت التربية تلاحقه أيضا وهو نبي. إذا كنت عمرك 60 سنة 70 سنة 50 سنة عالم دكتور مفكر، أنت بترك تحت التربية. إذا شعرت يوم من الأيام أنك هتخرج من تحت التربية والتوجيه فأنت حظك نصيب، تضرب أخماسا بأساس. حتى لو بلغت إلى 80 واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أنت تتعلم كل يوم، والذي يشعر أنه يتعلم كل يوم حتى يموت هذا هو الذي يمشي على صراط المستقيم. فالمنهج هو الكتاب والسنة. ولهذا الآيات التي وردت في الأمر باتباعه والتحكم به كثيرة في القرآن. لماذا؟ لأهمية هذا الرسالة. كيف تحمي أعراض الناس إلا بأحكام ما يتعلق بالأسرة والزواج والحدود؟ كيف تحمي أعراض الناس؟ كيف تحمي عقولهم إلا بتحريم الخمر والمخدرات وما إلى ذلك، وتحريم الأفكار الضالة والمنحرفة والبدع والضلالات؟ وبعدين يجي يقول لك الرأي والرأي الآخر. الرأي الآخر في الأمور التي فيها مساغ للاجتهاد. خلاص؟ هذا في رأي والرأي. أما الأمور التي ليس فيها مساغ للاجتهاد هذه ما فيها رأي والرأي. يعني قل هو الله أحد ما فيها رأي والرأي. أقم الصلاة ما فيها رأي والرأي. بتعبد الله ما عندك إلا تقيم الصلاة، تعبد الله، وإلا فأنت ضال. تحكم الشريعة ما فيها رأي والرأي. تحريم الربا ما فيها رأي والرأي. تحريم الزنا ما فيها رأي والرأي. محبة الله ورسوله، الرضا بالإسلام دينه، محبة الرسل، الإيمان بهم جميعا عدم التفريق بينهم، ما فيها رأي والرأي. الإيمان بالجنة بالآخرة بتفاصيلها، الإيمان بالغيب، الإيمان ببقية الأحكام، ما فيها رأي والرأي. رأي والرأي آخر حط مع البشر لأشياء العادية، أما مع رب العالمين ما في رأي والرأي. فهنا حتى بالأمور المادية، حتى الأمور المادية ما فيها رأي والرأي آخر إلا في أمور محدودة، أليس كذلك؟ يعني واحد مثلا يبني المسجد هذا، جاء المهندسين قال والله عندنا أكثر من رأي في عالم الهندسة والطب والعلوم الأخرى، ما في رأي آخر. الرأي الآخر محدود في مكان محدود وبشروط. لكن العجيب اللي يحط مجموعة الفكرية فتح الرأي والرأي الآخر على إطلاقه. جو المهندسين، جو كبار المهندسين الآن، جو كبار المفكرين سواء من العلمانيين أو حتى من بعض الإسلاميين أو حتى من بعض المتفقهة أو حتى طبعا التفكير الغربي هذا واسع في الموضوع، يقول لك الرأي والرأي الآخر. أنت يعني تقول لنا في الأخير نص شرعي وتقول لنا رأي العلماء وتقول لنا رأي مدروج. يا أخي لا تحجرون عن الناس. الجواب أن حتى في علوم الهندسة والطب بقية العلوم
الرأي الآخر هذا محدود والباقي ثوابت. جاء المهندسين قالوا ابن المسجد هذا أنتم الآن تسمعون في المحاضرة، اجتمع 10 مهندسين كلهم مع بعض، لكن فيهم ناس يعني دخلوا ما دخل البشر، يعني مثل حقنا عالم الفكر الذي لا ينضبط بأحكام الشريعة. هب أن بعض المهندسين لم ينضبطوا بقواعد الهندسة، فلما بدأت القواعد هذه تبنى جاء بعض المهندسين قالوا شوف والله أنا لنا رأي لا تحجرون عليه. قالوا شو الرأي؟ قالوا لا القواعد هذه كذا من المسجد. هذا رأي يعني ليش تحجر عليه؟ أنا مثلك ما يمكن يسقط المسجد. العمارة هذه قالوا لكم شيء الخطأ كيف أبنيها؟ طيب عندك رأي آخر يعني المداخل والمخارج بعض الأشياء يعني يمكن تقول هذا ينفع في مجال للنظر. المدخل من هنا يعني يتعسر على الناس الدخول، باب الطوارئ هنا هو مناسب يعني في أشياء واضح حتى عند فطرة البشر إن في مجال للنقاش والأقوال، لكن تجي تقول لي القواعد جاء واحد ثاني قال طيب أنت ليش تحمل في المنطقة؟ لا طبعا المسلمين لو كان على جبل لا منطقة عادية منطقة ترابية ليش تحمل؟ لا ما يحتاج أصلا نحط القواعد مباشرة. يقول له ناقشون يقولون له أصول الهندسة وأصول العلم. على أصول العلم هذا أصول تقليدية وقديمة عندنا رأي آخر. لو أطاعوهم ماذا يصنعون؟ وقس على ذلك البقية هذا التهريج الموجود الآن في كثير من القنوات في الصحافة في الإعلام توسعة الرأي الآخر هذا حتى يطأ الثوابت والمحكمات ويغير الفطرة. هذا كلام شاذ، هذا كلام لا يفعل ولا يمكن يقوم به مجتمع، ولا يمكن يتحقق به يعني حماية فكرية، ولا يمكن يتحقق به حتى حماية أعراض، ولا مستحيل. طيب من الحكم بين الناس إذا اختلفوا في هذا؟ من هو؟ الله. ومن أحسن من الله لقوم يمكنون. لاحظوا آيات في القرآن كثيرة. أنت مثلا لك مصحف تريد تقرأه في شهر أو شهرين، ركز في مخيلتك قل أنا أبغى أشوف الآيات اللي تأمر بالتحاول كثيرة. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. يعني أنت كيف تريد تفوز وتنجح وأنت تتبع غير الله؟ من يطيع الرسول فقد أطاع الله. ولاحظ بيان القرآن الجميل هذا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. أنت ما عندك استعداد تنسخ منهج الرسول. طيب وش فائدة كونه رسول بالنسبة لك؟ عليه الصلاة والسلام ما فائدة كونه رسول؟ ولذلك أهل الضلالات في العالم لا حصر لهم. لماذا؟ لأنهم تركوا المنهج. كل من ترك المنهج يقع، سواء قلوب عند المسلمين أو عند غيرهم. أضرب لكم مثال اللي يقول بعصمة الأئمة والأولياء في العالم يربطون البشر به. طيب أين ذهب الرسول عليه الصلاة والسلام؟ أين ذهب إيمانهم بختم الرسالة؟ إيش فائدة ختم الرسالة؟ أنه لا رسول بعد النبي صلى الله عليه وسلم، كذا ولا لا؟ وفائدة الختم ما هو؟ ختم الرسالة أن هناك منهج ثابت يجب الناس يتحكموا إلى هذا المنهج. إذا أنت جيت صدرت نفسك سويت نفسك آيات ولا خامات ولا الأسماء موجودة في العالم ووضعت نفسك بين الرسول المعصوم وبين الناس وقلت وأنا معصوم وأنا أحدثكم عن الله مباشرة وقفزت الرسول، ما فائدة ختم الرسالة؟ في فائدة؟ ما فائدة. الضلالة الفكرية لا تدخل عند أحد بمجرد فذلك شوف وما أرسلنا من الرسول إلا ليطاع بإذن الله. هذه فائدة الرسالة الرسول إذا لم يطيعه الناس ما فائدة الرسالة. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. يعني وأنت ماشي في الطريق كله إلى أن تلقى الله لابد أن تعرف أن لك مرجعية تتحكم بها، وإلا فأنت تمشي بالطريق الصحيح. هذا المعيار الأول، هذا المعيار المسلم الصحيح. من فين تأخذ عقائدك؟
من القرآن والسنة، لابد تتحكم إليه. من أين تأخذ عبادتك؟ من القرآن والسنة. من أين تأخذ معاملاتك؟ من أين تأخذ أخلاقك؟ من أين تأخذ ما يتعلق بالغيب؟ من أين؟ من أفواه الخرافة والمجانين والسحرة والمشعوذين ولا من الكتاب والسنة. فأنت بمجرد ما تذهب يمين وشمال عنه فاعلم أنك في خطر عظيم. لاحظ التوجيه للنبي عليه الصلاة والسلام: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. فهذا هو الأصل الأول، وكثير في القرآن الأدلة عليه ولا نطيل فيه. هو الأصل الأول. والغرب ما استطاع أن ينقل أفكاره للمسلمين، أفكارهم منحرفة، إلا لما ضرب هذا الأصل، فصار الناس عندهم مرجعيات أخرى، فحصل ما حصل. الفرق الضالة أيضا ضربوا هذا الأصل وصار عندهم مرجعيات. لذلك تجد بعض الفرق أنكروا بعض الآيات، أنكروا بعض الأحاديث، أنكروا كذا، ليش؟ حتى يغطي انحرافاته. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. منهج، وهذا المنهج يبقى معك حتى تلقى الله، حتى تلقى الله، حتى وأنت في النزل. تعرف أولاد غدا يخربون الوصية ولا يمنعون البنات من الميراث ولا يبيحون عليك كذا ولا يلحقون جنازتك بالبدع. التحاكم ماذا يقول لك؟ بالشريعة تجمعهم وتوصيهم وألا يخالف هذا المنهج وأن يتقوا الله، فتبرأ من التبعات. ما الذي برأك من التبعات؟ تحاكمك إلى الكتاب والسنة. فالتحاكم إلى الكتاب والسنة هذا يبقى معك حتى تلقى ربك، وهو الذي يمكن ساعتك. إذا جئنا الموضوع الذي نحن فيه الآن، كيف ترتب أفكارك؟ كيف تميز بين العلم والجهل بدون مرجعية الكتاب والسنة، سواء في الأمور الكبيرة أو في الأمور الصغيرة، سواء في الأمور الكبيرة أو في الأمور الصغيرة. بعض الناس حتى يتساءل في الأمور الصغيرة كلها سواء. كيف ترتب عقلك بدون علم شرعي؟ قد يقول الإنسان: طيب يا الناس كلهم مكلفين يعرفون الأحكام ويكتبون عقولهم. الحمد لله، الله كما كان قال لك: إن علمت فقامت عليك الحجة ويجب عليك أن تعمل بما علمت. وإن لم تعلم، هل تركك هذا هكذا بدون نطق؟ ماذا قال لك؟ قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ماذا بقي لك من هذا؟ إذا تشوف الآن أي إنسان يغلو لازم يطرح أهل الذكر، ما في تفاهم بأي أسلوب، يعني يتخلص منه بأي طريقة. والله كان شيخي كتابي ولا شيخي فلان، إن كان شيخه كتابه كان خطأه أكثر من صوابه. هذا إذا قرأت في الكتب هذه نكون كنت فهم غلط بعض الأحيان. وما بالك الآن تقرأ على ساحات العالم المفتوحة، يحدثك عن الأهواء، يحدثك المبتدع، يحدثك الجاهل، يحدثك العالم. الله عز وجل ضبط هذا فلا عذر له. يقول: والله ما وجدت عالم، وين أنت يا أخي؟ في راس جبل في مجاهل أفريقيا؟ قال: نعم. قال: معلوم عند الله حتى يبلغ العلم. الحمد لله رب العالمين، هذا من رحمة الله. لكن يسمعون العلم بالليل والنهار، ما عذرهم. فهذه الأصل الأول، التحكم إلى الشريعة. ولهذا جعل الله عز وجل في الشريعة بينات واضحات، ليست مجال للمساواة. مثل أركان الإسلام، مثل أركان الإيمان، مثل ما يتعلق بأمور الحلال والحرام. الآن لما جاءت المشاكل في العالم ظهرت عقيدة السنة ولا لا؟ ظهرت.
طبعا هي من قبل العلماء يتحدثون عنها، لكن الآن صار عندك حديث وصار عندك تعليم سابق ومتجدد الآن، وصار عندك ايش؟ ما نسميها الآن في التدريس والمدرسين ايش يسمونها؟ وسيلة بيانية. إذا تريد تسهل الدرس على الطلاب ماذا تصنع؟ تحضر الدرس نظريا وتجيب وسيلة بيانية ولا لا؟ القنوات الآن تعرف الوسيلة البيانية ولا ما تعرف؟ هؤلاء الذين ضلوا فقدوا الحماية الفكرية، صاروا الآن لمصلحة المسلمين ولا ضد المسلمين؟ وسواء في أحداث قديمة أو أحداث جديدة، حتى لو قرأت التاريخ سنأتي الأخير في العبرة والفضل. المسلمين كانوا ينشرون الإسلام في العالم، وكانوا الناس يتفهمون هذا الدين. فلما خرج الغلو في القرن الثاني خرج الفكر الفلسفي في نفس القرن. طبعا أفكار الشيعة القديمة خرجت أيضا، دخلوا في أفكار النصارى، قرأوا كتبهم العجم ثم ترجموها، ثم وجدوا في كتبهم التبديل، فبدل التوحيد وضعوا الشرك. هذا موجود في كتب النصارى بعد ما بدلت. ثم وضعوا العصمة للحواريين من أتباع الأنبياء، هؤلاء أخذوا العصمة لأنفسهم. ثم وضعوا ما يسمى بالبداءة على الله، مذهب ما نفصل فيه الآن، نقلوه. ثم جابوا الرجعة ونقلوها، مسائل ما يتعلق بالاسترداد والأئمة الاثني عشر والعالم هذا الغائب الحاضر واللي تحت الأرض واللي ما طلع واللي ما نزل فنقلوا هذه الأفكار وغطوها بغطاء إسلامي، وغطوها بغطاء أهل البيت وقدسية أهل البيت وكذا، وحولوا الإسلام إلى كويتات وحولوه إلى عصمة وآيات، والآن شغالين عليه في العالم ومعه القتل والدمار. فالانحراف الأول الذي بدأ من القرن الثاني والثالث هو بسبب قوم اعترضوا على سنة النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك انتبه لنفسك، أنت كفرد أو جماعة أو مجتمع، منذ يقع عندك الشك والاعتراض على سنة اعرف أنك في خطر شديد. ماذا تقول؟ قل كما علمك الله. شوف الصحابة لما عرضوا عليهم هذا الأمر، الحمد لله أنه مسك ومن يطيق. قال الله عز وجل سيؤاخذكم بالسر والعلن. من يطيق هذا؟ لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. من يطيق هذا؟ الصحابة جدوا على ربهم. أنت لا تطيق هذا أن الله يحاسب على هذا كله، لكن أراد الله أن يختبرهم. الله لم يحاسبهم، لكن أراد أن يختبرهم، ولو شاء لفعل سبحانه، لكن أراد يختبرهم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب لمن يشاء، والله على كل شيء قدير. ماذا قال؟ بالله عليك ماذا قال؟ ماذا قال؟ جدوا على الركب ما يطيقون، قال رسول الله ما نطيق، قال قولوا آمنا. هذا الأدب، هذا التسليم. طريق النجاة هذا التسليم. فهموا عقلك ما فهموا عقلك، أنت ما تتكلم مع البشر حتى تناقش البشر، تقول والله ما فهمت منك يا أخي، أنت قايل الموضوع أنا ما فهمت منك، هذا بشر مثلك ناقش زي ما تبغى، لكن أنت مع رب العالمين تنبأ، مع سنة سيد المرسلين تنبأ. فقالوا مثل ما علمهم النبي صلى الله عليه وسلم، قال قولوا آمنا، قالوا آمنا بالله ورسله. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. ماذا قال الله؟ ثم دعوا الله فقال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ثم قال ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. وفي صحيح مسلم كلما ذكروا شيء قال الله قد فعلت قد فعلت قد فعلت. اختبرهم ونجحوا ولا لا؟ اختبرهم ونجحوا ولا لا؟ فالآن هو الاختبار موجه للناس لعقولهم
زوج عقلك قد الدنيا أنت تبي تأدب مع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يا أخوان طائفة الخوارج، طائفة المعتزلة، طائفة الشيعة، الآن كتاب مكتوب في العالم تقرأ، طائفة الفلاسفة الله يهديهم عبارة ومفكرون، وترى عندهم علماء وطوائف، عندهم طبقات وعندهم مترجمين للعلماء، عندهم كتب، لكن في النهاية لك أن تقرأ هذا التاريخ المؤسف. والسبب أن الحماية الفكرية اختلت لما تركت مرجعية الكتاب والسنة. يقول لك صحيح البخاري ما يلزم منه، طيب وش غيره؟ والسنة نصها كذا، والقرآن لازم أفهمه فهم يعني معين، ومنهم من يسقط السنة كلها. طيب كيف تحمي فكرك؟ كيف تتحصل؟ احنا قلنا الرحمة المسداة للناس أن الله وضع لهم منهج ليحميهم، كيف تستفيد من هذه الرحمة؟ جاء رجل للنبي صلى الله عليه وسلم وهو يقصد الغنائم فقال اعدل يا محمد. بالله عليك ايش رايك في السنة؟ شوف اعدل وشوف محمد، هذا مؤمن برسول الله. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم فقال من يعدل إذا لم يعدل أنا، إذا لم أعدل أنا، ما تدري أن هذا رسول، ما تدري أن أنا معصوم، ما تدري أن الله عز وجل أوقف هذا تحت العرش يعلمه الصلاة الخمسة التي أمر الله بها، واستأخر جبريل وتقدم محمد عليه الصلاة والسلام. ألا تعلم أن الله ربه؟ ألم تعلم أن الله عصمه؟ ألم تعلم أن الله أرسل له الوحي؟ وأنت تتكلم مع مثل واحد من البشر. والآن كثير من المفكرين في العالم والزنادقة والله يتكلمون مع هذا النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما يتكلمون مع بعضهم، ولذلك استعملوا نفس الأسلوب، صاروا يتكلمون مع أهل العلم. قال ايش البخاري ومسلم وش العلماء وش المعاصي وش العلماء. طيب ما كيف نحميك؟ كيف نحقق لك الحماية الفكرية؟ ماذا نصنع بك؟ ما الذي سيدخل عقله بعد هذا؟ بعد ما يرفض السنة؟ إذا لم يتعامل مع السنة ماذا سيدخل عقله؟ ما رأيكم؟ تأمل قول الله تعالى، والأصل الأول مهم لكن ما نطيل فيه كثير وننتقل إلى الباقي. قول الله تعالى منة على رسوله صلى الله عليه وسلم، قال هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ليش نجي الراسخون في العلم؟ لأن أي شيء يشتبه عليه العلماء يقوي بعضهم بعضا، يراجعون، عندهم أصولهم من الجيل الأول. العلم الحمد لله محفوظ، علم الصحابة رضي الله عنهم محفوظ، علم التابعين محفوظ، علم الأئمة محفوظ، كل علم المسلمين محفوظ. حتى في اللغة أي حرف في اللغة تكلمت به العرب محفوظ. ماذا تريد؟ إنتاج عظيم ضخم جدا. وحتى العلماء الآن المعاصرين من السنة يتشاورون فيما بينهم فيصلون فيما اختلف الناس فيه إلى الصواب. لاحظ معي الآن. طيب وش تقول بقية الناس؟ المفروض تبع الراسخين. ماذا يصنع الراسخون؟ يرد ما اشتبه إليهم إلى العلم الصحيح. أنت إذا عندك اشتباه ماذا تصنع؟ اصنع مثلهم إذا كنت عندك علم. وماذا تصنع؟ رد ما اشتبه لك إلى العلم الصحيح. طيب إذا كان ما عندك علم ماذا تصنع؟ رد ما اشتبه إليك إلى أهل العلم. هذه منهجية واضحة وتتعلق بالشرط الأول اللي هو منهجية الرجوع إلى الكتاب، منهجية الكتاب والسنة. ما تقبل هذه المنهجية أنت شو ما أدري عن ماذا أنت وشأنك. ما الذي ستأتي به؟ إذا قلت والله نروح للمفكرين أصحاب الرأي والرأي الآخر الغرب تقدم. يا أخي الغرب تقدم في القوى المادية صحيح، لكن في عالم الفكر والعقيدة والأخلاق صفر. ويمكن الإنسان المتخلف ماديا يكون عنده أشياء على مستوى عظيم في العقائد والأخلاق. هم الأنبياء والنبي صلى الله عليه وسلم مش كانت الناس في المدينة يعني تعتبر طروية أو شبه مدنية، يعني الحياة المدنية محدودة فيها. وأكثر الصحابة فقراء والناس ما عندهم القوى المادية الموجودة في العالم. لكن ما رأيك في مستواهم العقدي والفكري
والأخلاقي، ما رأيك؟ فأنت لا تنبهر بالفضل. المسلمين على ضعفهم الآن عندهم مرجعية صحيحة، استفد واخضع لهذه المرجعية حتى تنجو. طبعا هذه المرجعية حاكمة على الناس جميعا، وحتى أهل السنة ما أخذوا وصف المدح إلا أنهم يتبعون السنة، هذا هو الضابط. والذين أخذوا وصف الذم من الفرق بسبب أنهم تركوا السنة. وكذلك بالنسبة للمشركين في العالم تركوا التحكم للشرع، تركوا اتباع الإسلام. هذا هو الأصل الأول في الحماية الفكرية. ولذلك لابد طبعا المفروض تغرس على مستوى الطلاب، الأسر. إنسان يخطئ، يعصي، يقع في معاصي، لكن المرجعية لا، منهجية مرجعية. الإنسان ليس بشر. الله عز وجل قال: الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخير. لكن هؤلاء كلهم ترى مرجعيتهم واحدة، فلا بد من التأكيد على هذه المرجعية في الحماية الفكرية. الأمر الثاني التعبد الصحيح. التعبد الصحيح قد يتعبد الإنسان تعبدا غير صحيح. طبعا التعبد الصحيح واضح عند أهل السنة: الالتزام بالصلوات، المساجد، الالتزام بالسنن، الالتزام بها على وجهها الصحيح. يعني لو واحد قال أبغى أتعبد لحالي، والله أنا أشوف المسلمين هؤلاء ضعفاء، وإيش اللي يحضرون في المساجد الآن؟ يعني طلبة العلم هؤلاء، وأنه هذا فيه نقص وهذا فيه نقص وهذا كذا، وترك هذه المساجد وصار يتعبد لوحده، هل هذا تعبد صح؟ طيب هذا إذا تعبد لوحده وانعزل من الناس مثلا، وطرأت له أفكار وأمور، الجماعة خير، لأنه مع الناس يوجهونهم، يناصحونهم، يأمرونهم، ينهونهم، يعينونهم. وكذلك في طلب العلم الانفراد خطأ، لا بد أن تأخذ العلم عن أهله، تأخذ العلم المكشوف الواضح البين. فالتعبد الصحيح يجعلك أقرب إلى الله ويجعلك أخوف. يقول واحد في كل صلاة توضأ، يسرع، لا تفوت الركعة الأولى، لا يفوت التكبيرة الأولى، وده يجي قبل الصلاة يصلي السنة، يقوم من النوم على تعب، عنده أخرى يضغط على نفسه، يدرك الصلاة، ينظم نفسه 5 صلوات تنظيم، والحمد لله كانت 50، صارت 5، وفي الميزان 50. أنت تجي ولا تسمع القرآن، تخالط الناس، يرد قلبك بين يدي الله، يصير عندك خوف ورجاء وأدب مع الله، فتتعامل مع العلم تعامل صحيح. لكن بدون تعبد صحيح يمكن تخرج عندك أشياء غير صحيحة. لما تنفرد أنت كطالب علم ولا صاحب دعوة، ولا تحب يعني أنك يعني تشارك في الدعوة على مزاجك، تنفرد، فإن هذا الانفراد خطر عليك، يرفع عنك الحماية الفكرية. ممكن تقعد تطقطق على الانترنت، تفكر من كلام هذا عالم، هذا مفكر، هذا انسان يعني قوي، هذا انسان شجاع، هذا عنده طروحات قويه، وانت ما تدري، يمكن وانت تتصفح هنا وهناك تسقط في بعض الافكار، وتبدا الضلال الفكري. اذكر لكم اهميه التعبد الصحيح. كان إمام كبير من أئمة المعتزلة إذا دخلوا عليه يسمعون قراءته في الليل وبكاء القرآن، لكن تمكن في ذهنه منهج منحنى، ليس المقارنة بالتفصيل هذا. فدخل مرة على الرشيد وعنف عليه، وكان رجلا زاهدا متبتلا، لكن كانت عنده عقائد منحدرة، وكان أهل السنة يحذرون منه. وذكروا العلماء من تراجمه وتراجم أصحابه الشيء الغريب: إذا وجد نصوص لا توافق مذهبه ينكرها، لهم مذهب خبيث في القدر. فلما سمع بعض الصور ما فهم، ظن انها تصطدم بهذا، انكر الصور. تلامذته بعد ذلك تركوا التعبد
وصاروا زنادقة، هو كان يتعبد، لكن دول صاروا أصحاب فكر حر وما أشبه الليل بالبارحة. قرأوا الكتب. أنا جينا بعض الطلاب الآن نسمع والله يا أنا قرأت واحد يقول أنا خرجت من الجامعة على العلم التقليدي هذا من الليل. طيب وش قرأت؟ أنا قرأت لعبد الجابري وأراكم من المغاربة وفلان وعلان. طيب أنت تدري من هؤلاء؟ هؤلاء يناقشون القرآن. يبغى القرآن كتاب الله يحتاج إلى نقد. يا أخي اسأل، تأدب، اسأل أهل العلم، اسأل. وفي النهاية يقع في أيدي هؤلاء. الرجال هذا يطور نفسه. إيش تمنعني منه؟ خلنا احنا نمنعه مما يفسدك. يعني ابنك الصغير الآن إذا جاء أو حتى لو كان بالغ وجاء مع شباب حق مخدرات يقول له لا تروح معهم لا، ولا يقول لك ليش تمنعني؟ لأن هذا يضرك، والضرر في الفكر أخطر وأشد. فنشأ بعد عمرو بن عبيد مشهور هذا في التعبد، نشأ بعد الطلاب قرأوا كتب أرسطاطيس وكتب اليونان، ثم بعدين تفلتوا من التعبد لأن التعبد موضة قديمة. وصار نقرأ حنا في تراجمهم، هذا موجود لا تقرونه في الكتب. يقول عن بعض أئمتهم يبيت على خمر، يمسي على السبط ويبيت على جرائرها. تعرفون جرائرها؟ هذا صاروا مفكرين، وفي مفكرين في العالم ظلوا الصلاة هذه يعني ما هي قد، وتتكلم على الصلاة وتعلم الناس تعظهم ما هو مستوى. يعني أنت عندك أمور يعني غير كذا. ولهذا صاروا يحتكرون السنة ويحتكرون أهلها، ففتحوا على الناس أبواب ضلال. التعبد الصحيح يعني أنك الأدب مع الله. أنت تتعلم في الصلاة من السنة وتتعلم الأدب، تدخل المسجد تأخذ منه بأدب، تتعلم السنة، تتعلم قراءة القرآن، تتعلم الأدب. إذا تعلمت الأدب نجحت. وإذا لم تتعبد التعبد الصحيح فنهايته، ولذلك العوام أسلم. ليش العوام أسلم؟ العوام الآن يحافظون على الصلاة في المساجد، ليش أسلم من هؤلاء المفكرين؟ خلينا نكون صراحة، ليش أسلم؟ طبعا بعضهم، يعني إذا تكلمنا عن الوصف ولا جنس ترى نقصد البعض، هذا منهج القرآن ومن الناس ومن أهل الكتاب، لكن ليس بالضرورة أن الإنسان يقيد في كله. لكن أقصد المفكرين اللي فسدت أفكارهم. ليش العوام أسلموا؟ من يجاوب على السؤال؟ لأنهم بقوا على الفطرة. بقوا على الفطرة ويتحكمون إلى الشر ويتأدبون مع الرسول عليه الصلاة والسلام. يسمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم حتى لو ما عمل بعض الأحيان مقصر، هذا العلم يقدره تقدير عظيم. وحتى لو أخطأ يقدر المعصية لي، يخاف. حتى لو ما صحح الآن يجد هيبة. ومن ترك العلم فسد عقله، ترك العلم نهجية الشريعة الإسلامية. فالأمر الثاني هذا التعبد الصحيح، تعلم الأدب مع الله، تعلم الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما تتعبد شو النبي صلى الله عليه وسلم يقوم في الليل يتعبد، حتى لو ما صليت إلا ركعتين في الليل. تدري بماذا كان يفتتح النبي صلى الله عليه وسلم صلاته بالليل؟ اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض أنت تحكم بين عبادك لما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بالله من قرأ صادقا ألا يهدي الله؟ ثم بعد يقرأ الله ويعظم الله ألا يهدي الله؟ ألا يدل الله على صراط؟ فالتعبد الصحيح هو سبيل ووسيلة إلى الحماية الكريمة. متفلتين من التعبد هذا ما تقدر تحميهم. كيف تحميهم؟ كيف تحميهم؟ الأمر الثالث الأخلاق والوسطية والتوازن. وسنشير بعد الأذان إن شاء الله إلى أهمية الأخلاق والوسطية والتوازن. لأن الإنسان غير متوازن على خطر، على خطر أن يذهب يمينا أو شمالا. خاصة الحق ثقيل، الحق ثقيل، فمن عمل به وحمله الأرض وحمل همه الأرض لابد أن يكون على توازن ووسطية وعقل وحكمة. تسمحوا لي
مسألة التعبد يعني دقيقتين لأهميتها. تذكرون أنتم الثلاثة الذين جاءوا للنبي عليه الصلاة والسلام من أصحابه وهم على خير وعلم وسنة، يكفي أنهم من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، منزل عظيم. لكن فكروا بأن التعبد الوجود هذا ما يكفي، والتعبد أحسن منه، ونية صالحة، نية طيبة. لذلك بعض الناس يشوف الآن التعبدات الآن موجودة عند كثير من الفرق، ويتقاتلون ويرقمون ويشددون على أنفسهم ودماءهم، واللي يحاولون يعني أنهم يعني يظهرون عواطف قوية مع الإسلام ومع الكلام. هذه العواطف لا تغني ولا تسمن من جوع إذا لم تكن على علم صحيح وبينة صحيحة. وما بالك إذا كان فيها أهواء ومرة. هؤلاء نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، من أصدق الناس ومن أعلم من خير الناس، يعني ليس لك مجال أنك أنت تتكلم في نياتهم، ما أرادوا إلا الخير قطعا. فقال أحدهم أصوم فلا أفطر، وقال الثاني أقوم فلا أنام، وقال الثالث لا أتزوج النساء. سأل الله مشغول بالعيال متابعة الاضطر والتعب، لكن هذا ليس بصحيح. فغضب النبي عليه الصلاة والسلام، ثم جمع الناس ثم قال إني أصوم وأفطر وأصلي وأقوم وأنام وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. واضح التشديد عليه، لأن هذا المنهج سيؤدي إلى الانحراف. والثاني اللي جالس يتكلم مع الرسول عليه الصلاة والسلام كان يتكلم مع إنسان عادي ويعدل يا محمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم سيخرج من ضد هؤلاء قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، التعبد وصيامكم مع صيامهم، لهم جوي بالقرآن لا يتجاوز حناجرهم، لا يمشي معه، لا يسوي حماية فكرية ولا حماية قلبية. طيب ماذا ثاني؟ ولك أن تتصور على التعبدات الآن التي تكتشف، طبعا القنوات الآن تكشف لك كل شيء. هذا الجهد الكثير الضائع بسبب ترك التعبد الصحيح، بسبب ترك التعبد الصحيح، لأن الله في القرآن ما أمر بتعبد مطلق، تنبه لهذا، أمر بتعبد صحيح. والتعبد ترى موجود حتى عند اليهود والنصارى. لا يجي واحد يمتدح نفسه يقول أنا متعبد، موجود عند اليهود والنصارى والمشركين وعباد القبور تعبدون، لكن على غير بين، والفرق تتعبد لكن على غير بين. فالمقصود التعبد الصحيح اللي يثبت الميزان، اللي يثبت إذا تتعبد على خلاف الشرع. افرض واحد شغال الصلوات هذه، والله أنا بظبطها في الليل لأني في الليل أروق، في النهار والله زحمة ومواصلات والمساجد وضيع، أنا بظبطها آخر الليل وقت النزول الإلهي أصلي الظهر والعصر والمغرب والعشاء، وكل واحدة ما بدل ما أخليها 5 دقائق ترى بخليها نص ساعة، وبعدين الحمد لله حط محل رجل. ما تقولون لي مبتدع ضال، لأن لما يتجرأ على مخالفة الشريعة في هذا تجرأ على مخالفتها في بقية الأمور وسقطت المنهج. التعبد الصحيح هذا عمل تطبيقي أنت تزن نفسك به، يبدأ من دخولك في المسجد باليمين وخروجك باليسار وحتى السنن. هذا ميزان لك. هل أنت ماشي مع الشر وإلا أنت قد تذهب والعياذ بالله يمينا مشتتا. الوسيلة الثالثة اللي اهتم بها الإسلام اهتمام كبير ولا يخفى عليكم. كم تسمعون أنتم من الحديث عن الأخلاق وتنويه في الأخلاق وأهمية الأخلاق وخطب في الأخلاق وكتب في الأخلاق، حتى ما نطيل عليكم. تسمعون هذا الكثير. لماذا؟ السؤال لماذا؟ ولاحظوا أن الأخلاق تحيط يعني إن صح
تشبيه الجسم بعضلات الجسم. الجسم الآن عند الأطباء تحيط به العضلات من كل جانب. يعني لو كان عظمتك فاخرة وصحتك ممتازة وقلبك حديد خلاص وصحتك ما شاء الله تكشف عند الطبيب، يصير عندك اختلال في العضلات هذه وضعف فيها، يبغى يعكزونك ويشيلونك ويودونك على طبيب أعصاب ويبغى لك مشكلة حتى ينظرون إيش سبب اختلال الأعصاب والعضلات. واحد مرة من الطرائف لقيناه بيستقبلين ما حطيناه بالبر، حطيناه على كرسي شباب ما شاء الله بعيد على الكرسي. أنا كنت والله أظن على الكرسي يعني يتسلى كل شيء. لما تشوفه بعض الناس والله الصحة ما شاء الله عليها، الصحة دي ما شاء الله. في وسط الجلسة اكتشفنا المسكين هذا ظهره ما يقدر يجلس على كرسي ولا يصلي على شباب يصلي على يمزح، يقول تدرون اللي في ظهري بسبب عطسه؟ ترى العطاس في بعض الاحيان غير المتوازن الشديد هذا، والانسان يكون منحرف يمينا او شمالا او شيء قد يحدث عنده خلل. فما بالك لو قفز قفزه او شال حمل ثقيل. طيب لو اختلت عنده عضله من العضلات مثلا تحدث له عدم توازن. الانزلاقات هذه والاشياء دي فالعضلات تحمل جسم من جميع جوانبه. أنت لا قدر الله لو دخلت منطقة باردة بشدة من اللي يجيهم الوجه الآن تضعف عنده بعض العضلات، إيش يصير في وجه المسكين؟ الوجه الجميل النظير إيش يصير فيه؟ العين طاحت، الوجه الفم هذا الموزون صار سبحان الله كيف اختل؟ قدر الله له شيء ويعالج نفسه معالجة طويلة، مع أن الخلل ما جاء في صلب الوجه إنما جاء في ماذا؟ في العضلات التي تحفظ التوازن الوجه. فكذلك الأخلاق هي التي تحفظ توازنك. قال والله عظام فاخرة قوية، الله معلومات ما شاء الله وحافظ قد الدنيا، بدون أخلاق لا يتحقق التوازن، لا تتحقق التوازن الفكري، لا تتحقق الحماية الفكرية. فاختلال الأخلاق مثل اختلال العضلات التي تحفظ الجسم. لاحظ الأخلاق الآن ما نريد نفصل فيها، لكن الأخلاق مثلا منها الصدق، لا تصدق مع الله حتى يهديك الله. أيضا الأدب مع العلماء، الأدب مع أبويك، الأدب مع من هو أكثر علم منك، هذا من الأخلاق. منها أيضا الحلم، الأنام، ترك العجل، هذا من الأخلاق. منها القدرة على الحوار، تفاهم، طلب الإفادة، استفادة. بعض ابن عباس أول ما بدأ في العلم كان صغير وكان الناس يعجبون منه، يقول أنت يا ابن عباس صغير، أنا عمرك كم؟ 10 سنين. حتى كان بعض الناس يقولون عن بعض الصغار مثل الفروج مع البيئة، يعني أصبر شوية حتى يعني تم. فابن عباس صبر على العلم، وكان يأتي عند أبواب العلماء مع أنه ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، فيأتي عند بعض الصحابة فينام على عتبة الباب في الظهيرة، يغلب النوم، ينتظر متى يخرج حتى ما يزعج يدق الباب عليه. كان يخرج الصحابي الجليل يجد ابن عم رسول الله نام والتراب عليه، فيقول لما لا تخبرني آتيك؟ قال أنت أحق أن تؤتى. وظل يطلب العلم حتى تمكن. فمن أدب طلب العلم التواضع أيضا من الأخلاق. ما هو التواضع بس مع عامة الناس، حتى التواضع في طلب العلم، التواضع مع العلماء. فإذا تحققت الأخلاق تناسقت مثل العضلات المتكاملة في الجسم اللي تحفظ الجسم، فيحفظ نموك يحفظ الجسم. هذا العضلات هذه تحفظه وهو صغير، كذا ولا لا؟ طيب وهو في العاشر، طيب 20، الشباب، وحتى وهو متقدم في السن، العضلات هذه تحفظ الجسم. إذا يقبل الإنسان إيش قال يهتم بالرياضة ويهتم بكذا؟ لأن هذه تعطيك قوة في الاستمرار حتى وأنت كبير، تقوي العضلات. فكذلك الأخلاق تعطيك توازن. يعني إذا شفت مثلا واحد شاب كثير العجب في المجلس، كثير الكلام، كثير الاعتراضات، مع أبويه يعني ما في تقديم، يسمع كلام أهل العلم
يعتبر العالم مثل واحد يعني من السوق. هل تتصور أن هذا سيكون له حماية فكرية ولا في خطر؟ طيب افرض ان هذا قاتلوا مجموعه، وش رايك انتم؟ وش يصيرون معه؟ وش يصيرون معه؟ يصيرون معه في وباء. ولذلك العرب حتى في الجاهليه كانت تحب الحلم. تحب الحلم، ليش تحب الحلم؟ لان الحلم من اسباب القياده الصحيحه. العجوب، النزل، الغضوب، الصلف ما يصلح القياده. هذا مزعج متعب. الإنسان اللي ما عنده خلق يضبط لسانه ما يمكن يضبط تفكيره. لذلك العرب في الجاهلية تحب الحلم، لأن جربت في أشياء يجربها الناس حتى وإن لم يكن عنده نص شرعي. جربوا أن الحليم هو اللي يجتمع الناس عليه، لأن الحلم ضع معه من الأخلاق الباقية الأناة، الترفق. ليش النبي صلى الله عليه وسلم امتدح الرفق؟ ولاحظ العموم في الحديث، ما دخل الرفق في شيء، عموم في شيء، أي شيء إلا زانه. وضده ماذا؟ ايش ضد الرفق؟ وما دخل العنف في شيء إلا شانه. يعني أي شيء جميل تجول هذا عنده معلومات، هذا ما شاء الله شخصية، هذا ما شاء الله تكشف فيه كثير، تفرح بشخصيته. تكتشف بعدين أنه عنيف، الشرع يقول لك حديث واضح يقول ما دخل في شيء، يعني شيء جميل، شيء يعجبك إلا شانه خطر. والرفق تواضع، ما دخل في شيء حتى الناقص. واحد مثلا كان ياخذ 60% في العلم، 40%، معه رفق، معه أدب، ما شاء الله ما شاء الله، يفرح الناس به. فإذا نعود إلى أن الأخلاق وسيلة من وسائل الحماية الفكرية. كيف تكون وسيلة؟ حتى لو يكون الكلام نظري، كيف تكون وسيلة؟ اللي يترفق، يتدبر، يفكر، يسأل، تواضع للسؤال، تواضع للسؤال، يبحث عن الحقيقة بصدق. الصدق مهم من الأخلاق. يترفق بنفسه، يترفق بالمسلمين، سيكون أحسن من غيره في طلب المعلومة إيش؟ الصحيحة ولا لا؟ كذا ولا لا؟ وإذا طلب المعلومة الصحيحة فتعمل التوازن الفكري. وضح الربط الآن؟ جاء واحد مرة من أصحابنا، يعني هو بعض طالب علم لكن من العوام المستعجلين، قال اشتري السيارة العصر، قلنا الله ينزل لك البركة. جاءنا بعد العشاء قال بعت السيارة، لا إله إلا الله، وش القصة؟ قلنا بلاش نحكم عليه بشيء، كنا يمكن نحتاج. جاء شيء ظرف سريع، قال ما عجبتني. طيب أنت مسرع اشتريت شاورت؟ قال لا والله. لا خبرة بالسيارات؟ قال لا. رحت المحل اشتريت. رحت مرة ثانية عند السيارة. أنا الحين ما عندي السيارة، كيف السيارة؟ السيارة بسيطة، خسر 2000 3 أمر بسيط، وخسارة في المال بسيطة. لكن إيش رأيكم بتفكيره؟ لو تعامل بهذا الأسلوب في مجال التربية أو الدعوة أو الفكر، إيش رأيكم؟ وش اللي بيصير؟ ما يشتري. يجي واحد يطالع واحد يقول أنا ما عجبني. في ناس انطباعيين، ناس تدرس بعلم النفس، انطباعي كذا، انطباعي، شاف له واحد ما ناسب بس كذا حكم عليه ما ناسب. طيب هذا اللي ما ناسب يكون عنده علم، يكون عنده خير، يكون عنده بركه. شاف واحد ما شاء الله مولع، قال والله هذا كويس. فأنت لاحظ أن الأخلاق تعمل لك التوازن المطلوب. فدائما احرص على هذا، احرص على توازن أخلاقي. ما أريد استعمل العبارات يعني المعاصرة حق الدعايات. احرص على التوازن الأخلاقي يوهب لك توازنا، يوهب لك توازن فكري. لابد من الحماية. أنت تصور مثلا الآن نختم بالمثال الأخير هذا.
مثلا ابن تشوف يتعامل معه بتعامل صحيح، ابوه يكلمه منه يرفع راسه عليه كذا ولا يسوي كذا. كلمني واحد من العوام قال كنا من زمان اذا الولد كلمه ابوه يسوي كذا من الادب. تصور واحد يتكلم مع ابوه مره يرفع صوته، مره يلتفت عنه، مره يناقش باي طريقه، مره يقطع الجواب، مره يظهر التاثر. ايش رايك بالطرف هذا؟ طيب يمكن ينتقل المعلم للمدرسه ولا ما يمكن؟ يمكن، بل مثل ما سوى مع ابوه يمكن يسوي معه. طيب يمكن يسوي مع زملائه ولا ما يمكن؟ يمكن يصنع هذا مع عالم ولا ما يمكن؟ ها؟ طيب كيف تحفظ الحمايه الفكريه؟ هذا يحتاج الى اعاده ما يسمونه اعاده تاهيل. كيف تحميه اصلا؟ هذا ممكن اي واحد هذا الانسان ليس عنده توازن اخلاقي. اهم ما يحدث لك التوازن الاخلاقي ان تكون حريصا على المعلومه الصحيحه، وان تاخذ المعلومه الصحيحه من اهلها. ومضى يعني ذكر الادله على هذا، نسال الله لنا ولكم التوفيق. نختم بالوسيله بالامر الرابع الحمايه الفكريه، الخبره والعبره. الخبره والعبره. الخبره من فين تاتي؟ تاتي مع الوقت ولا لا؟ لما ترتبط بالمنهج اسمه الشريعه، مرجعيه الشريعه، دائما تحاول تبحث عن المعلومه الصحيحه، تسال، تستفيد. الانسان وكلنا خطاء، لكن يحاول الانسان يعالج اخطاءه بكل مرجعيه، بكل طلب للعلم، يسال. ان الصحابه كله بالسؤال والسماع، طبعا يا اخوان ما عندهم كتب ولا يقرؤون، اكثر بالسماع، ياخذون العلم بالسماع والسؤال. ثم بعد ذلك خالط الناس، يجلس المجالس، يسمع من خيار الناس، يسمع ما ينفع في دينه ودنياه، هذه خبره. ثم يترقى. انت اليوم طالب ثانوي، انتبه لا تخبط خط 10 الساعه، انتبه. بكره في الجامعه، برضه في الجامعه تعتبر مبتدئ طالب العلم. طيب وبعدين حتى لو رحت مراحل متقدمه لابد تعرف ان هناك من هو اسبق منك. يعني افرض واحد الان دخل الطب اول السنه الاولى، وظل يلخبط في الطب يمين شمال، وش يقولون الناس؟ طيب ما بك اطباء؟ ما بك اصحاب خبره في الطب؟ كيف تتعلم؟ طيب قال والله تخرجت انا الان انتهيت من كليه الطب، تدري ماذا يصنعون له؟ لذلك سبحان الله الناس يهتمون بالامور الماديه اكثر من الامور الفكريه. لذلك ستاتيهم مشاكل. لازم تهتم بالامور الفكريه مثل ما تهتم بالامور الماديه. تحصل وتعلم وتبين وتوضح، تفتح العلم في المساجد، في الطرقات، في كل مكان، يعني تركز، وبعدين بوسائل جديده ويعني وحواريه ومنتجات كثيره. هذا بعد ما يتخرج من الطب يرسلون المستشفيات مباشره، ولا سنه يسمى تدريب ولا لا؟ يعني يمكن يدخل قسم دعوه ويخرج وما يدرب. ليش يدربون؟ السؤال لماذا يدربون؟ لماذا يدربون؟ حتى يستفيد من اخطائه في التدريب قبل ما يجيب العيد على بالعام كذا. لا تدربون، يتدرب سنه، والتدرب في السنه هذه تراهم يدقون راسهم. انا ما اريد اتكلم عن التخصص، لكن اعرف ايش يسوون فيه. والله يتدرب تدريب مثل اللي يروح الان مثلا يبغى له رتبه ويتدرب في التاجر العسكريه، هذا ينسى الدلع اللي عنده كله، لكن في الاخير يطلع رجال مضبوط. تدريب يدربون. انت اذا ما حصل لك تدريب في العلوم الشرعيه والفكريه انت تدرب نفسك. انتبه. كيف تدرب نفسك؟ احضر المساجد، تعلم، اقرا للناس المعروفين، شوف الناس الامناء على العلم، اسمع كلام اهل العلم، تدرب. انت للساعه كذا، واياك والمخاطره. اي امر تشوف فيه اشتباه، فيه مخاطره، فيه اشتباه، فيه مخاطره، فيه عجله، ابتعد عنه.
وحتى الصحابة رضي الله كانوا ينهون عن المتشابهات. اترك اللي تشتبه عليك أنت لا تدخل فيه. أغناك الله بأركان الإسلام وأركان الإيمان والحلال والحرام والعلم البين والأخلاق الحسنة وبركة القرآن وبركة المساجد وادعو إلى البينات الواضحة. الحمد لله كثير. إياك ودخول المتشابهات حتى تكتسب خبرة مع الوقت. وما تراه في أول حياتك تشوفه أنت ما شاء الله مليان عندك، يجي فترة يعني ترى أنه ضعيف أو يحتاج إلى تصحيح وغيره. أيضا من الخبرة العبرة، وهذا لا أعيد عليكم، أشرت له في أكثر من موضع. كثير من طوائف الضلال عندهم علماء، عندهم مفكرين، عندهم كتب، عندهم تاريخ من القرن الثاني، وبعضهم ما زال مستمر. والغواية لا تزيد إلا غواية، والضلالة لا تزيد إلا ضلالة، ولا تدري كيف يرجع هؤلاء إلا بشرط واحد: يرجعون إلى حاكمية الشريعة وتقدير الرسول صلى الله عليه وسلم والوقوف عند سننه والتأدب معه، وحينئذ يسلكون الطريق الصحيح. فأنت خذ العبرة من التاريخ، ولا يقولنك الآن العالم عالم منفتح، يقول لك يقفز كل شيء، حرية فكرية، وضربنا لكم أمثلة وبينا لكم فيما يجوز الاجتهاد فيه وما لا يجوز الاجتهاد فيه. سبحان الله، هذه القضية مخدومة عند المسلمين، مخدومة أكثر من 10 قرون، وندرسها لطلابنا في الجامعات. معروف في شيء يسمونه الاجتهاد غير معتبر، يعني لا يلتفت لك فيه أصلا، مثل لو تتجه الآن تغير قواعد الطب ولا قواعد الهندسة ما عاد يطيع عنها. وكذلك ثوابت الشريعة ومحكماتها وأسسها هذه ليست مجال، حتى لو أن عالم كبير مشهور بدأ يتكلم فيها العلماء يخرجون من دائرة العلم. فهذا اجتهاد يسمونه العلماء اجتهاد غير معتبر، لا يقبل. عند جاء واحد قال ربا حلال، الخمر جاء قال يعني الصلوات مثلا تجمع أو لازم تكون فريضة كل وقتها. جاب أفكار غربية ضد الإسلام، جاب أفكار فرق ضد الإسلام. ما يقول لك هذا اجتهاد غير معتبر، ولا يقول لي أنا والله أنا حر وأنا أفكر وحرية فكرية وعالم حر وعالم مدري ايش وتحجرون على الناس وأنتم تقليديين ومن الهجمات المعروفة. هذا لا، كلام لا يسمع ولا ينجون. أهل الطب لا يغيرون ثوابتهم، أهل الهندسة لا يغيرون ثوابتهم، هذا وحتى علماء اللغة العربية ما ممكن تغير ثوابتهم. هذا هوس. طيب قال والله أنتم مرة حاسمين، مرة ما في مجال للاجتهاد. قالوا الفقهاء قالوا في اجتهاد يسمونه اجتهاد سائغ وله شروط، وهو إنما محله محدود وأيضا يضبطه العلماء. فهنا يعني بالخبرة تنكشف لك الأصول هذه. وأعظم شيء السؤال من يوثق من أهل العلم. اسمع تعسوا، حتى لو مثلا يعني تأثرت بكذا أو أنك عندك اندفاع معين أو عندك مثلا يعني نشأت في بيئة معينة، اسمع العلم، اسمع العلم، العلم بركة يعني. خاصة العلماء لأنه ما يكلمون باجتهاد، الاجتهاد السائق له مجال. إذا سمعت في اجتهاد في اجتهاد العالم آخر يعني الأمر فيه سعة، مثل بعض الدقائق مثلا البيوع، مثل الدقائق مثلا في الطلاق، مثل كذا. لكن اللي يكلم بأصول الإسلام وأصول الأخلاق بمنهج السنة المعلوم الواضح تعلم استفيد. هذا الذي يحقق الحماية الفكرية. ونعيدها وهي 4 نقاط أساسية. الأمر الأول مرجعية الشريعة، الأمر الثاني التعبد الصحيح، الأمر الثالث الأخلاق المتوازنة، الأمر الرابع الخبرة والعبرة. وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الموفقين المعتبرين الذين يكونون على بينة من أمرهم. وإياك والعجلة والأخلاق المذمومة. واصبر وتعلم وارجو خيرا واعمل بما عندك من العلم، فإن الله لن يحاسبك إلا على ما عندك من العلم. ولو عمل الناس بالعلم المتاح الموجود الآن لانتشر الخير. العلم المتاح، اتركوا التعقيد، اتركوا ما يسمى فلسفة الإسلام، واتركوا ما يتعلق بطراد الفرق، واتركوا ما يتعرض بأفكار الغلو أو التحلل الإلحادي. ابقوا مع العلم البين الواضح. والله اقسم بالله هذا المسلم لو فعل العلم المتاح بين المسلمين تفعيلا صحيحا وعملوا به لصلح العالم.
وأسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا وإياكم ما يحب ويرضى، وأن يحفظنا وإياكم من كل زلل وشطط. ونختم بهذين السؤالين. السؤال الأول يقول: ما هو أنواع الكفر؟ الكفر الأكبر يا إخوان أنواعه السماء والأرض. كفر التكذيب، وكفر الجحود، وكفر الإباء والاستكبار وإن لم يكن معه جحود ولا تكذيب، إنيابة. كفر الإباء والاستكبار، وكفر النفاق. هذا ووضع العلماء أدلة على هذا، ليس لها مجال تفصيل. يسأل سائل يقول عن النفاق الاعتقادي والعملي. النفاق الاعتقادي هو أن يبطل الكفر ويظهر الإسلام، هذا النفاق. النفاق العملي كما ورد في الأحاديث: إذا صدق، إذا حدث كذب، وإذا خاصم فجر. يقول هنا: لماذا لا يؤلف كتاب عن القنوات والمواقع التي تنشر الشر وتحدث خللا في الحماية الفكرية العقلية؟ هذا صعب، من يستطيع يقول هذا؟ قنوات في هذا كثيرة جدا وفتنة على المسلمين. وأيضا يبين الأحاديث الموضوعة. طبعا العلماء لهم كتب في بيان الأحاديث الموضوعة ويسأل عنها أصحاب الاختصاص. يعني إذا أردت شككت هذا الحديث قال هو موضوع، ما اسال اصحاب الاختصاص ويدلونك الاحاديث الموضوعه كلها. بين العلماء الوضع فيها وسببه. واما القنوات هذه فلا بد من منهج تحذيري، لكن ما تقدر تجمعها كلها ولا يعني تحصر ما تقول كلها. لكن ان يكون هناك ضوابط، ان تكون تعنى بالدليل الشرعي، تعنى بالسنه، أن يكون يقوم عليها أناس معروفون يكثر فيها أهل العلم مشهود لهم بالعلم، يكثرون في هذه القناة وفي تلك، يعني لها دلالة في قرائن تدل على ذلك. وأما القرائن الفاسدة التي تدعو إلى الشرك، الإباحية، الضلال، الضلالات، الانحرافات، ما يتعلق بما يسمى بالحرية المطلقة اللي ينقلون عن الغرب، يعني في قنوات لها اتجاه واضح نحو الإباحية. أيضا الإنسان يعني حتى لو استطاع يصل لها بأي شيء، لكن لازم يتقي الله نفسه، لازم يعرف كيف تحمي فكره، كيف تحمي أسرته، كيف تحمي مجتمعه. لابد أن يكون في الناس، في الفرد، في رب الأسرة، لابد أن يكون هو عنده قدرة على الحماية الذاتية، يعني قدرة على القرار، يتخذ قرار قوي في حماية أسرته وعقله وأبنائه ونفسه. إذا قال ما البديل؟ البديل كثير، البديل كثير جدا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.